يعني لو اتصورت مع حضرتك مش لازم اتصور مع كل الناس دي؟ صح ولا انا غلطان؟ يعني بس عليك وحريك معك وسط او حاجة جامد جدا مثلا ناس بتحبني كل الناس دي بتكرهني؟ يعني لو اتصورت مع حضرتك مش لازم اتصور مع كل الناس دي؟ صح ولا انا غلطان؟ فرسم مش اكتر.